السلام عليكم، مرحبا بكم. كنتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال وتكونوا كاملين بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم غادي يكون فيديو اللي مهم. اول حاجه اللي غادي نشوفوا اشنو واقع في الطاليان في بريطانيا. حتى منظمه الصحه العالميه والوزير ديال الصحه الايطالي حتى هو اكد الخبر. والمشكله هذا الخبر شفتو البارح وقلت ما يمكنش انه يقدر يكون اشاعه. قلت حتى نتاكد، وفعلا هذا الشيء اللي واقع اليوم. المنظمه ديال الصحه العالميه كتخرج وكتقول لهم انهم اكتشفوا واحد السلاله ديال كورونا. هذا الفيروس هذا تابع الكورونا، والمشكله الكبيره انه كيعادي اكثر من الاول. وقالوا حاجه اخرى انه اكثر خطوره من الفيروس الاول. وناضت هنا واحد الخبيره امريكيه اللي الاسم ديالها ماريا، اللي هي اختصاصيه في هذه الامراض المعديه وتابعه المنظمه ديال الامم المتحده. قالت لهم حاليا لقينا الحالات ديال الاصابات في هولندا، الدنمارك واستراليا اللي لقاو فيها حالات ديال الاصابات بهذا الفيروس الجديد، وحتى بريطانيا اللي لقاو فيها الحالات. فهاد الخبيره الامريكيه كتحذر المسؤولين، كتحذر منظمه الصحه العالميه، كتحذر العالم اللي كتقول لهم ان هاد السلاله الجديده ديال هاد الفيروس هذا قالت لهم دغيا كتنتشر. وحاليا قال لك كيديروا واحد الدراسات اللي جديده باش يشوفوا هاد الفيروس هذا اولا هاد السلاله ديال كورونا شنو مازال قادره دير وشحال القوه ديالها. والمشكله هاد السلاله الجديده لقاوها منتشره في بريطانيا اكثر، يعني تقريبا خرجت من بريطانيا. فاليوم السلطات البريطانيه اللي كترفع واحد الدرجه يعني الخلع ديال الوباء، يعني كتعلن انها لقات واحد الوباء اللي جديد في العاصمه ديال لندن وفي الجنوب والشرق ديال انجلترا، اللي كتقول لهم ظهرت واحد السلاله اللي جديده. وحتى الوزير ديال الصحه البريطاني اللي كيقول لهم القضيه خرجت على السيطره. فهنا بريطانيا اعلنت على الخبر وقالت لهم ما بقيناش قادرين نديروا شي حاجه، هاد الامور كتخرج على السيطره. يعني تقريبا هاد الفيروس هذا دغيا كينتشر اكثر من الوباء الاول. اكيد من ايطاليا وبلجيكا وهولندا سمعوا هذا الخبر، وحتى منظمه الصحه العالميه اللي كتحضر ناضت اليوم ايطاليا اللي غلقت الحدود ديالها مع بريطانيا، يعني منعت السفر من والى بريطانيا. حاليا بلجيكا حتى هي سدت الحدود ديالها مع بريطانيا، ايطاليا حتى هي سدت الحدود ديالها مع بريطانيا، هولندا اللي سدت على راسها، يعني سدت الحدود البريه والبحريه والجويه خوف من هذا الفيروس او هاد السلاله ديال كورونا اللي ظهرت. وقالوا حاليا حتى فرنسا كتدرس امكانيه باش حتى هي تسد الحدود ديالها مع بريطانيا. وحاجه اخرى اللي قال الوزير ديال الصحه الايطالي، فبالنسبه لهاد الرحلات الجويه مع بريطانيا غادي يبقاو سادين حتى 6 يناير 2021. وحاجه اخرى اللي قال الوزير ديال الصحه بالنسبه للمواطنين البريطانيين اللي جاو غير هاد الايام لايطاليا، خاصهم ضروري يسدوا عليهم واحد المده ديال 14 يوم، فضروري من الحجر الصحي المده ديالو 14 يوم. والوزير ديال الصحه روبرتو كيقول لاي واحد دخل من بريطانيا او داز من بريطانيا هاد الايام الاخرى، يعني المده ديال 14 يوم ولا هاد الايام الاخرى اللي داز من بريطانيا، خاصو ضروري اي واحد دخل ايطاليا خاصو يعيط لاقرب سبيطار ليه يعاود يدير التحاليل ضروري لشي حاجه مهمه ومؤكده. قال لهم واخا ما تكونش فيكم الاعراض، يعني اي واحد جا من بريطانيا لايطاليا ضروري خاصو يدير التحاليل ويعي، حيت خايفين من هذا الفيروس الجديد. كيف ما قلت لكم راه دغيا كينتشر وعنده واحد الخطوره اللي كبيره اكثر من الاول. فقبل ما يحبسوا الرحلات الجويه ديالهم مع بريطانيا كانت دخلت واحد الطياره لكامبانيا. فقال لك فبالنسبه للطياره اللي دخلت لكامبانيا قال لك صيفطوا ليها بزاف ديال الطباء اللي غادي يديروا واحد الاجراءات وفحوص طبيه. وبالنسبه للناس اللي دخلوا من كامبانيا او اللي جاوا لكامبانيا عن طريق بريطانيا فغادي يديروا لهم الحجر الصحي لمده ديال 14 يوم، غادي يخليوهم عندهم وحتى يشوفوا واش فيهم هذا الفيروس او هذه السلاله الجديده اللي للاسف ظهرت جديده في بريطانيا وهولندا وكذلك استراليا. اما بالنسبه لالمانيا حتى هي قالت لك سدت الحدود ديالها او الرحلات الجويه مع بريطانيا وسدت حتى مع جنوب افريقيا، اللي قالوا جنوب افريقيا حتى هو اللي ظهرت فيه واحد السلاله جديده من هذا الفيروس هذا. صراحه ما بقينا فاهمين والو، حتى قلنا راه لقاو اللقاح غادي نساليو من هذا الشيء او هذا الفيلم. صراحه ما عرفناش واش هذا الشيء من عند الله او لا من عند العبد. هو المرض كاين، يعني شي حاجه مؤكده واللي 100% حنا هذا الشيء شفناه ما بين عينينا، يعني المرض كاين، ولكن واش من صناعه البشر
اولا ما جا من عند الله. الا جا من عند الله مرحبا به، الا كان من عند العبد صراحه ما نسمحوش لهم. هاد 2020 دازت علينا واحد السنه اللي كحله، وحتى هاد 2020 21 اللي كنقولوا حتى غادي نلقاو اللقاح، غادي نتسناو، غادي تبدا حياه اللي جديده. وللاسف كيظهر هاد السلاله هادي ديال كورونا اللي كيقولوا اكثر انتشارا وعندها واحد الخطوره اللي كبيره. صراحه ما بقينا فاهمين والو. كنتمنوا من الله يشوف من حالنا. ومن هنا غادي ندوزو نشوفوا اخر الاحصائيات في الطاليان. غادي نشوفوا شحال تاع الناس اللي ماتوا، شحال تاع الناس اللي تشافوا، وشحال تاع الناس اللي داروا لهم التحاليل غير في هذه المده الاخرى ديال 24 ساعه ولقاوهم مصابين. فالعدد عفوا في التاريخ ديال اليوم اللي هو 20 في شهر 12. فغادي نبداو باول حاجه، هما شحال تاع الناس اللي داروا لهم التحاليل في هذه المده الاخرى ديال 24 ساعه ولقاوهم مرض. فبالنسبه للعدد ديال اليوم اللي هو 15104، يعني 15104 اللي عدد تقريبا كبير. وكنتمنى يا ربي لهاد الناس يتشافوا عن قريب العاجل ان شاء الله. دابا غادي ندوزو نشوفوا شحال تاع الناس اللي ماتوا في الطاليان غير في هذه المده الاخرى ديال 24 ساعه. كنتاسفوا لهاد الناس العدد ديالهم هو 352 غير في هاد المده الاخرى ديال 24 ساعه لقاو هاد ماتوا للاسف. الله يرحم جميع الموتى المسلمين يا ربي امين. دابا غادي ندوزو نشوفوا شحال تاع الناس اللي تشافوا في الطاليان. فبالنسبه للعدد ديال اليوم اللي هو الحمد لله العدد مرتفع، العدد طالع ديال اليوم اللي هو 12156 واحد اللي تشافى غير في هاد المده الاخرى ديال 24 ساعه. يعني اللي عدد اللي كبير الحمد لله. يعني تقريبا هذا العدد غير في هذه المده الاخرى ديال 24 ساعه تشافوا فيه هاد الناس. فالحمد لله والشكر لله. وكنتمنوا لهاد الناس اللي مرضوا حتى هما يتشافوا في الوقت القريب ان شاء الله. والله يجيب الشفاء لجميع المرضى يا ربي امين، سواء المرضى ديال مرض كورونا او لا الناس اللي مرضى. الشفاء جميع الناس يا ربي امين. من هنا غادي نكون وصلنا لنهايه الفيديو. كنشكركم على التتبع ديالكم. اكيد الا كنتوا اول مره غتشوفوا معنا هذا الفيديو، مرحبا بكم في قناه حسناء ايطاليا. مرحبا بكم كاملين. ما تنسوش تشاركوا معنا في القناه وتفعلوا الزر ديال الجرس باش ان شاء الله يوصلكم كل جديد. ومن هنا غادي نقول لكم لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا، واحبكم جميعا في الله. تلقاو ان شاء الله فيديو جديد. ما تنسوش تبارطاجيو الفيديو مع الناس اللي كتعرفوا، وتخليوا لي لايك للفيديو، وخليوا لنا التعليق ديالكم. وما تنسوش تفعلوا مع هذا الفيديو. غادي نقول لكم مع السلامه. نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد، وكنتمنى ان شاء الله يكون خير وتكون هاد 2021 فال خير علينا عفوا. وكنتمنى يا ربي بعد علينا هاد الوباء وهاد البلاء يا ربي امين من عنده يا ربي. ومن هنا غادي نقول لكم مع السلامه. نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد.